guys، اليوم انا وآيلا زي ما بتشوفوا مطقمين لانه حنورجيكم الاغراض اللي جبنا سوا من موقع تيمو. ليه تيمو؟ يا ماما. اول شي لبست آيلا اللي هي هلا عم بتشوفوا، وشوفوا شلون طالعه. شوفوا هاللبسه، شوفوا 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 حبيبي، ال quality بتجنن. هلا حخبركم كل شيء، بس اكيد لازم نحط آيلا هلا بالكرسي مشان ما تصير تعذبنا. السلام عليكم حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله اموركم تمام. فيديو اليوم يا جماعة زي ما شفتوا في العنوان مشتريات من موقع تيمو. جبت اغراض اكثر شيء لايلولي ميلولي طبعا. so حنبلش بالشغلات ال solid. يعني اول شغله جبت هذا ال lunch box. هذا ال lunch box جبته صراحة لمحمد، يعني للشغل وهيك شيء، لانه آيلا طبعا لساتها ما حتروح على المدرسة. صح مامي؟ آيلا قاعدة هون. so ال lunch box بيجي زي هيك. نحن بتلاحظوا اي شغله، اي شغله بيضة وخشبيه بنحبها هيك، حتى نظام بيتنا زي ما بتشوفوا هيك. فجبنا هيك بيجي بينفتح مثل هيك، هاي بتيجي مثل هيك، بيجوا فيها سكين، معلقه، وهدول يعني هلا حورجيكم اياهم. استنوا، سكين، سكين، هاي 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 شوكه، هذا السكين ومعلقة، وكمان هاي مشان اذا حطيتوا اكله يعني تفصلوا بيناتهم، بتتسكر. وبتيجي كمان هاي القطعة بيجي فيها هيك. يعني صراحة كثير كثير حبيته، وعملي وظريف، واهم شيء بلاستيك وفيه خشب، وببين من بعيد كانه انه هيك مش بلاستيك، ببين كثير راقي. هاي لحتى تسكروا فيها ال lunch box مشان ما يعني ينزل وهيك. يعني الشغلة الثانية اللي جبت وهي هذا الطقم اللي بيجنن. طبعا الاغراض كلياتها من موقع تيمو يا جماعة، او من تطبيق تيمو. هذا الطقم حنفتحه صراحة لورجيكم شو هو. هذا لآيلا، طقم سيليكون للاكل تبع الاطفال. بيجي فيه زبديه، بيجي فيه كاسه هيك ظريفة، بيجي فيه صحن مثل هيك، وبيلزق يعني بيلزق على كرسي الاكل تبع الاطفال مشان ما يضربوه الاطفال او شيء، والسيليكون ما بيأذي، يعني ما بيأذي، فهمتوا؟ فهي الشغلة كثير حلوة. بيجوا معه معلقه او شوكه، وبتيجي معه هي الدقونه يعني او المريول او ما بعرف شو بتسموه. كمان سهل في التنظيف وفي كل شيء، وشفت كثير امهات اصلا عم يحكوا عليه وعم يشكروا فيه، فجبت منه وجبت لها الا هذا اللون. طبعا آيلا لسه ما وصلت لموضوع الاكل، بدها لسه شهرين ونص ثانية تقريبا، بس يعني جبته لانه شفته بالموقع وحبيته قام جبته، يعني بنخليه لبعدين. كمان جبت لي شو اسمه الشنط. جبت شنطتين. الشنطة الاولى هي صراحة كانت عندي شنطه بهذا اللون، بعدين ما بعرف وين راحت لانه وقت انتقلت من المغرب لهون كثير اغراض ضاعت، ما بعرف وين ضلت، فلا هيك يعني. بقى جبتها من عندهم. ال quality رهيبة والله، ال quality رهيبة يا جماعة. شوفوا ال quality جد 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 رهيبة. عم تلعب. وبيجي معها هاد، يعني اذا بدكم اياها قصيرة زي ما بتشوفوا حلو. جبت كمان شنطه ثانية هلا بورجيكم اياها. الشنطة الثانية اللي جبت شوي كاجوال زي ما بتشوفوا، لانه بتعرفوني بحب الشغلات الكاجوال اكثر اصلا يعني، بس انه هيك بتيجي، هيك ال style تبعها يعني بتيجي، بتيجي هيك يعني بهذا اللون. هي بتوسع يعني بتحطوا فيها كثير قصص، بس بتيجي هيك كاجوال. هاي كثير حلوة كمان. كمان اللبسه اللي زي اللي عم تشوفوا هلا جبتها كمان من عندهم، من عند موقع تيمو. كثير كثير حبيتها، والقماشه تبعها كثير كثير حلوة. صراحة في عندهم الوان كثير منه، بيجي هيك طقم سهل بتطقموه مع اي شغله وخلصت السيرة. فيكم تلبسوه class، فيكم تلبسوه casual sport، شو ما بدكم. وكمان هذا الحجاب يلي عم بتشوفه كمان من عندهم، كمان كثير ظريف وسهل الاستعمال وتغيير. نكمل. جبت لآيلا هدول. هدول كان عندي منهم يا جماعة، انا لما كنت صغيرة كان عندي منهم نفس ال style، وما عاد لقيت منهم يعني هون بالسوق في المغرب، وحتى هون يعني ما عاد شفت منهم كثير بالسوق. وقت شفتهم عند تيمو دغري جبتهم. طبعا آيلا لسه ما عندها شعر كثير، بس انه تستخدمون بعد كم شهر. كمان جبت لها يعني نفس القصة، جبت لها هدول. شوفوا طقم طقم طقم، هدول بتستخدمهم من هلا. كثير حبيتهم. شوفوا كثير الوان مثل اللي كانت لابسه هي مع اللبسه هلا اللي ورجيتكم اياها، بتيجي هيك في الوان عديدة يعني. شوفوا ابيض، خمري، اسود، كثير كثير الوان يعني. هذول وبضلوا عندها لفترة يعني لانه الاستيك يعني، هيك مطيطه مغيطه ما بعرف شو بتقولوا، كل الالوان كل الالوان يعني شو ما بيخطر على بالكم. حورجيكم شلون مغيطه مغيطه. شوفوا شفتوا يعني من هلا ليصير عمرها تقريبا سنة سنتين بيمشي حالهم يعني. فجبت لها اياهم. حتلاقوا اغراض ايلا كثير لانه انا جايبه بس لايلا ايلا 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 بنتي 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 كمان جبت لها هدول، ونضل بنفس القصص الشعر وكده وهيك. جبت لها هدول شوفوا، كلهم بهاي الدرجة. في منهم الالوان بس انا حبيت هاي الدرجة، حسيتها هيك بتلبق لكثير قصص وحكايا. وهي ايلا حسيتها بيلبق لها الابيض البني، شفتوا شلون كانت لابسه يعني بيلبقوا لها الالوان كثير. جبت لها لبسه، هاي اللبسه هورجيكم اياها، تيجي هيك فوق وتحت بنطلون مثل هيك. هاي اللبسه جبت لها اياها. طبعا ال quality والله يا جماعة رهيبة، وموقع تيمو يا جماعة الحلو فيه انه الاسعار تبعه كثير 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 مناسبة. تخيلوا يعني عم لاقي هدول في عندهم الاحذية مثل هدول بتبلش ب7 درهم اماراتي، فكثير كثير كثير اسعارهم حلوة. فيا جبت لها هذا زي ما قلت لكم. وكمان يا جماعة حاخلي لكم بصندوق الوصف رابط موقع تيمو او تطبيق تيمو لتحملوه. بتفوتوا على الرابط بتكبسوا عليه، بتفتحوا صندوق الوصف وباول تعليق موجود بتكبسوا على الرابط بتحملوا التطبيق. وكمان حخلي لكم كود، تمام، حيظهر على الشاشة وحيظهر كمان على صندوق الوصف باول تعليق. هذا الكود بتحطوه بال search، تمام، بيطلع لكم كل المنتجات اللي انا جبتها يعني حابين تجيبوا منها. والحلو في الموضوع بيطلع لكم كوبونات هديه بتوصل لقيمة 100 دولار امريكي. تخيلوا يعني ممكن تطلع لكم 100 دولار 50 دولار لتشتروا انتم اغراض لإلكم. بقى لازم تربحوا، لازم تربحوا بهذا الموقع، لازم تروحوا تحملوا كلياتكم. نكمل الاغراض. قلت لكم جبت لها الحذاء كمان، شوفوا شوفوا الكياتة الكياتة حافتحه عن جد cute. شوفوا شوفوا يا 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 عن جد cute، عن جد عن جد كثير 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 cute. يعني انا مبسوطة لانه عم جيب لايلا. سياق الاحذية جبت لها كمان حذاء رياضي. والله الكياتة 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 من جميع الجوانب. شوفوا يا عمري يا عمري يا عمري. شوفوا هذا، هذا بتلبسه مثلا مع هي، بتلبسه مع هي وبتلبس استنوا وبتلبس معاهم هي. شوفوا شوفوا اللبسه طقمتها already انا فخمة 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 فخمة. حبيت. جبت حجاب اسود نفس هذا، يعني جبت واحد ابيض وجبت واحد اسود، بيجوا زي ما بتشوفوا زي هيك. بتلبسوا هذا باندانا وهون بيجي شيفون بترموه عليكم من فوق. هذا هيك، هذا نوعية الحجاب. جبت واحد اسود وواحد ابيض، شايفين؟ تمام. جبت بيجاما، هاي البيجاما تبع البيت. شوفوا شوفوا ال quality والله ظريفة. انا بحب هذا النوع من البجايم، واللون هذا ما بعرف صار عشقي هالفترة، ما بعرف ليش. حتى طلبت حجابات من هون من نفس اللون، ما بعرف ليش هيك صار، صرت بحب هذا اللون. فهي هي البيجاما، وهذا البنطلون تبعها كمان ظريفة والله. نرجع لآيلا. جبت لها هذا ال coat، شايفينه؟ هذا كتير ظريف لانه هون عندنا بتركيا برد، فجبت لها اياه. بيجي زي هيك، بيلبس هيك كله، شايفين؟ حلو انه قماشته بتلقى البرد وبتلقى كمان شو اسمها لما بيكون شتاء. فجبت لها اياه. جبت لها فساتين، حورجيكم الفساتين اللي جبت لها يا جماعة. يعني شغلات شغلات جميلة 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 جميلة. الفستان الاول، ركزولي ركزولي على الكتكه تاعي على قلبي. شوفوا شوفوا هذا الفستان الاول، شوفوا my God كثير كثير حلو. الفستان الثاني متحمسة متحمسة اورجيكم، يعني انا متحمسة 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 متحمسة. شوفوا شوفوا يا عمري يا عمري يا عمري شو حلوين. شوفوا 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 شوفوا. هون ما لقيت لها فساتين كثير هلا بعمرها، يعني عم لاقي فساتين اول شيء مو كثير، خصوصا انه هون في برد وكذا، وما عم لاقي بعمرها، يعني بعمرها مو موجود، يعني 3 شهور وهيك موجود، 6 شهور وسنة وهيك. بقى هون لما لقيت كل القياسات متواجدة على الموقع او تطبيق تيمو كثير حبيت، بقى جبت لها هي، وجبت لها كمان فستان ثاني. هذا الفستان هذا يفوز، sorry بس هذا يفوز. شوفوا بيجي معه هذا، لسه ما شفته، طولوا بالكم. وهذا ولي على قلبي. شوفوا هي هيك بتلبس، انا حلبسها كل شيء لآيلا على الانستغرام تبعها وبتشوفوا كل شيء. صار عندها انستغرام، ان شاء الله بشاركه معاكم وبتشوفوا كل اللبسات وهيك عندها بالانستغرام. كمان جبت لها قطعه ثانية، قلت لكم كله اغراض آيلا، اغراض آيلا. جبت لها قطعه ثانية اللي هي هي، هي للنوم هيك، يعني بتجي افرول طويل وبيجي معه القبوعه تبعه للنوم هدول يعني، وللبيت بيجاما يعني. ال material تبعها كمان كثير حلوة على فكرة، قطن كثير حلوة. وجبت لها ليجنز او ليبه، ما بعرف انتم شو بتسمون. جبت لها 3 الوان، الابيض والاسود بتعرفوا اساسي، هدول اللي بيجوا الجرابات الطويلة اللي بتلبس، جبت لها كمان اياهم. هي مشان الفساتين، مشان اذا كان برد تلبسهم تحت. ف yep last but not least جبت لها هذا الحرام اللي بيجي هيك بالخيط. شوفوا مصنوع من الخيط يا جماعة، شغل ايد وسعره مناسب. شوفوا شايفين كتير كتير رهيب. هذا لونه كمان حلو، انا بحب اللون الابيض. بتقولوا لي بيتوسخ وكذا، انا بحب. محمد على فكرة كمان لبسها هي بيجامه من موقع جابت لي اياها، صح كمان لمحمد. فيا فهي هي. شوفوا هذا حلو حلو. الغراض تبع آيلا يا جماعة انا مغرمه فيهم. انا نسيت حالي، انا انسان نسيت حالي، كنت دائما بشتري بس لحالي، بشوف بس حالي. هلا آيلا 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 هي كل شيء. so يا جماعة هلا شو عم تستنوا؟ ورجيتكم كل الاغراض كثير حلوة جميلة. انا والله عن نفسي عم بحكي لكم روحوا خذوا من موقع تيمو، انا رد حارجع اخذ من عنده مرة ثانية لانه عن جد حبيته والله، جد جد جد. هذا الموقع كثير كثير فات على قلبي وكثير حبيت الاغراض تبعهم، خصوصا اغراض ال baby. في عندهم مو بس هالقصص يا جماعة، في عندهم ثياب، مكياج، اغراض بيت، ديكورات، اغراض مطبخ، كل شيء عندهم. يعني بتفوتوا بتشتروا شو ما بدكم هنيك. والحلو في الامر انه انتم فيكم تربحوا من عندهم قسيمه شراء تصل ل $100 امريكي. يعني شو حتساووا؟ حتفتحوا صندوق الوصف، انتم هلا شفتوا الفيديو خلصتوا، افتحوا صندوق الوصف حتلاقوا رابط، كبسوا عليه، حتحملوا التطبيق مباشرة. بس تحملوا التطبيق في هذا الكود بتكبسوه، بتكتبوا الكود بال search، عفوا بتكتبوا ال code بال search وخلص، وخلص بتطلع لكم قسيمة شراء، بتطلع لكم الهدية لحتى انتم تشتروا. ومباشرة بس تشتروا، يعني بس تحطوا كل شيء عندكم بالسلة وبدكم تشتروا، مباشرة الموقع حيخصم لكم المصاري او الكوبون اللي طلع لكم، وما حتحتاجوا انكم تدفعوا. حطيت لكم هون فيديو توضيحي لحتى تعرفوا شلون القصة، وكل شيء موجود بصندوق الوصف. وين بدكم تاخذوا شغله من هاي الشغلات لإلكم او لاطفالكم او اي شيء من القصص اللي جبت، فالكود متواجد كمان بصندوق الوصف. انا صراحة كثير حبيت الاغراض وحشارك معاكم كل شيء التنسيقات تبع آيلا بالانستغرام، فتابعوني هنيك. وصار وقت انه خلص اسكر الفيديو واروح اجمع الكركبه اللي صارت حوالي. كل فيديو تبع مشتريات بصير فيه كركبه، it's okay ما في مشكلة، خليت لكم بالراحة، بسلامه.